انظر ماذا يحدث إذا لم يتم علاج نوبات الصرع المستمرة والمتكررة. تعتبر النوبات بعد عام واحد من العلاج صرعًا مقاومًا. عندما لا يتم علاجه مبكرًا، فإن الشخص الذي يعاني من نوبات صرع مستمرة ومتكررة يعاني من تسربات كهربائية متكررة في دماغه، وقد تتدهور بنية الدماغ بمرور الوقت. مشيرًا إلى أن 70% من مرضى الصرع يستجيبون بشكل إيجابي للعلاج الدوائي، قال أخصائي الأعصاب البروفيسور دكتور. شارك سلطان تارلاشي تفاصيل حول جراحة الصرع والصرع. 1. انظر ماذا يحدث إذا لم يتم علاج نوبات الصرع المستمرة والمتكررة. وأشار أستاذ دكتور قال سلطان تارلاشي: يعمل الدماغ البشري بشكل مستمر ومنظم. نظرا لهيكلها، يمكن القول إنها تعمل بالكهرباء الحيوية في الدماغ، الذي يعمل بترتيب منهجي. قد تكون هناك أحيانا حالات يحدث فيها تسرب أو طفيليات. إذا تجاوزت هذه الطفيليات عتبة الصرع يحدث المظهر، وهناك بعض العوامل التي تسبب حدوثه. 2. انظر ماذا يحدث إذا لم يتم علاج نوبات الصرع المستمرة والمتكررة. وأشار أستاذ دكتور قال سلطان تارلاشي: في أي منطقة من الدماغ يقع هذا التسرب الكهربائي، يبدو أن ظهور الصرع مرتبط بوظائف تلك المنطقة. على سبيل المثال، إذا كان مرتبطا بالرؤية، فقد تكون هناك مشكلة في الصورة أمام تلك العين أو الفراشات الطائرة أو الرؤية المماثلة. 3. انظر ماذا يحدث إذا لم يتم علاج نوبات الصرع المستمرة والمتكررة. الأستاذ دكتور قال سلطان تارلاشي: يمكن أن تنتشر هذه التسريبات الكهربائية إلى الدماغ بأكمله. إذا انتشر إلى الدماغ كله، تحدث نوبة صرع كبيرة. يتقلص جسم الشخص المصاب بنوبة صرع كبيرة بشكل لا يمكن السيطرة عليه، ويتطور فقدان الوعي، وبشكل عام، تحدث حالات مثل التنفس المتسارع، والصفير والكدمات، وسلس البول، وعض اللسان. 4. قد يحدث أيضا الانغماس والانفصال على المدى القصير. وأشار أستاذ دكتور قال سلطان تارلاشي: كل نوبة صرع قد لا تحدث على شكل إغماء أو تشنجات. قد يحدث الصرع أيضا تجربة غطس قصير المدى وانقطاع في العين، وأحيانا النسيان دون سبب. 5. تستمر النوبات على الرغم من الأدوية في الصرع المقاوم. وأكد أستاذ دكتور وقال سلطان تارلاشي: إذا كان المريض لا يزال يعاني من نوبات صرع على الرغم من استخدام عقارين أو أكثر بجرعات عالية ومناسبة لمدة عام، فإن هذا يعتبر صرعا مقاوما للأدوية. بشكل عام، يستجيب 70% من مرضى الصرع بشكل إيجابي للعلاج بالأدوية. توجد مقاومة للأدوية بنسبة 30%. نوبات الصرع التي تصيب منطقة الدماغ الزمنية والزمنية خاصة تكون مرشحة لتكون مقاومة. 6. يجب الاستماع إلى تاريخ المريض جيدا. قال البروفيسور: كيف يستجيب مريض الصرع للعلاج يمكن أن يتنبأ به الطبيب قبل استخدام الدواء. دكتور قال السلطان تارلاجي. 7. انظر ماذا يحدث إذا لم يتم علاج نوبات الصرع المستمرة والمتكررة. على سبيل المثال، يعتبر المريض المصاب بصرع الدماغ الصبغي، وهو أحد الحالات الشديدة، أحد أنواع النوبات المقاومة للعلاج. مثل هذه الحالات، إذا سمحت ظروفهم بذلك جراحة الصرع يمكن السيطرة عليها. هذا قد يتطلب المزيد من البحث. من أجل معرفة مكان الخلل الوظيفي في الدماغ، يمكن إجراء اختبارات للمريض تظهر العمل الداخلي للدماغ يسمى EEG أو EEG أثناء النوم، أو التصوير المقطعي بالإصدار البوزيتروني أو SPECT. 8. انظر ماذا يحدث إذا لم يتم علاج نوبات الصرع المستمرة والمتكررة. لا يدعم اختبار مخطط كهربية الدماغ دائما تشخيص الصرع. لا ينبغي إجراء التشخيص حتى يتم سماع تاريخ المريض جيدا. في بعض الأحيان تنشأ النوبات عميقا جدا في الدماغ.
نظرا لأن مخطط كهربية الدماغ مصنوع من فروة الرأس، فقد لا يكون من الممكن اكتشاف التسرب الكهربائي الناشئ من أعماق الدماغ. 9. هل يمكن السيطرة على تواتر النوبات بالأدوية؟ قال أستاذ دكتور، قال سلطان تارلاشي، إن استخدام الدواء للتحكم في وتيرة النوبات. عند اختيار الدواء، عمر المريض، جنسه، ما إذا كان المريض في سن الإنجاب، طفل، يتم فحص ما إذا كان يرغب في حدوث نوبة، ونوع النوبة التي يعاني منها، ويتم اختيار العلاج من تعاطي المخدرات وفقا لهذه المعايير. 10. يمكن أن تتعطل بنية الدماغ. وأكد أستاذ دكتور، قال سلطان تارلاشي، عندما لا يتم التدخل مبكرا، فإن دماغ الشخص الذي يعاني من نوبات مستمرة يعاني من تسرب كهربائي متكرر، وقد تتدهور بنية الدماغ بمرور الوقت. هذه المرة، لا يمكن علاج المرض بالأدوية أو الجراحة، أو يصبح أكثر مقاومة. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعا لنا لكي نستمر بنشر المزيد.